السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد مساء اليوم جورنال فير جاب عنوان السلامي لا خوف على الرجاء ونستحق التأهل. وأكد مدرب فريق الرجاء الرياضي جمال السلامي أن مباريات كأس العرش دائما ما كتعرف بعض المفاجآت، لذلك لعب الفريق بحذر. وقال السلامي في تصريح القناة الرياضية أنه حاول التعامل مع مباراة الاتحاد الرياضي القاسمي بحذر، وضاف أن فريقه حاول التسجيل مبكرا باش يتسنى لإراحة اللاعبين، لكن الفريق المنافس ما كانش سهل من خلال اعتماده على بعض الحملات المرتدة. وضاف المتحدث نفسه أن فريق الرجاء خلق بعض الفرص السانحة للتسجيل خلال الجولة الثانية، لكنه فشل في ترجمتها لأهداف، وشار أنه كاين باغي الاشتغال على هذه النقطة مستقبلا، خاصة في ظل غياب بدائل في الهجوم. ووضح مدرب الرجاء الرياضي أن العياء تسلل اللاعبين بسبب تراكم المباريات خاصة في الخط الأمامي بحكم غياب البدائل، وشار أنه لا خوف على الفريق ووجه شكر للاعبين. تأجيل مباراة الرجاء الرياضي ويوسفية برشيد بسبب الوداد بيوم واحد. وتوصل فريق الرجاء الرياضي بمراسلة من العصبة الاحترافية كتخبروا بتغيير تاريخ إجراء مباراته ضد يوسفية برشيد برسم الجولة التاسعة من البطولة الوطنية لتزامن توقيتها السابق مع مباراة الوداد ضد حورية كوناكري. وقررت العصبة الاحترافية تأخير إجراء مباراة الرجاء وضيف برشيد اليوم الأحد 7 مارس بعد ما كان مقرر إجراءها يوم السبت المقبل. واضطرت العصبة الاحترافية لتغيير توقيت مباراة الرجاء وبرشيد على اعتبار أن الكاف ما يمكنش ليه يغير توقيت مباراة الوداد وحورية كوناكري المقرر إجراء السبت المقبل بالمركب الرياضي محمد خامس بالدار البيضاء. وغيكون فريق الرجاء الرياضي مستفيد من تأخير مباراته ضد يوسفية برشيد على اعتبار أنه واجه اتحاد سيدي قاسم أمس الأربعاء، وكان ملزم بخوض مباراة بعد 3 أيام فقط، إلا أن التأخير غيمكنهم من الاستفادة من يوم إضافي للتدريب. تدريب صباحيه للرجاء استعدادا لمواجهه يوسفية برشيد. وجرى فريق الرجاء الرياضي صباح اليوم الخميس اول حصه تدريبيه ليه بعد اللقاء اللي واجه خلاله فريق اتحاد سيدي قاسم امس الاربعاء برسم ثمن نهائي كاس العرش. وبرمج جمال السلامي حصه تدريبيه صباحيه للاعبين خضعوا فيها اللاعبين اللي شاركوا في مباراه الامس لحصه ازاله العياء، فيما خاضوا باقي اللاعبين حصه عاديه بعد ما قرر جمال السلامي اراحتهم بعدم المشاركه في المباراه ضد اتحاد سيدي قاسم. يشار ان فريق الرجاء الرياضي كيبقى بدون هزيمه في البطوله الوطنيه منذ الدوره 26 من الموسم الرياضي الماضي، هو الفريق الوحيد اللي ما تعرضش لاي هزيمه هذا الموسم. جريندو مرشح لمنصب مهم في الرجاء الرياضي. واقترح المكتب مسير فريق الرجاء على عرض لطيف جريندو المدرب السابق للفريق المغربي الفاسي شغل منصب مدير رياضي في الفريق الاخضر. ووضحت مصادر خاصه ان جريندو كيباشر مفاوضاته مع مسؤولي الرجاء الرياضي لشغل المنصب المذكور، اذ ابدا موافقته على العوده للقلعه الخضراء الفريق اللي تالق فيه بشكل لافت. وكان جريندو انفصل الاسبوع الماضي على المغرب الفاسي رغم تحقيق نتائج ايجابيه، وكان وراء صعود الفريق للقسم الوطني الاول في الموسم الرياضي الماضي. وفضلت اداره رشيد الاندلسي التعاقد مع جريندو على اعتبار انه واحد من اللاعبين اللي تالقوا لسنوات طويله بالفريق الاخضر وعنده خبره وتجربه كبيره في المجال، كما انه كيعرف البيت الرجاوي جيدا وكيدرك فلسفه الفريق وطريقه لعبه. وكيل اعمال الزنيتي لرئيس الرجاء انس لا يمانع تجديد عقده بشرط توصله بمستحقاته الماليه. واجتمع قبل ايام وكيل اعمال انس الزنيتي حارس مرمى فريق الرجاء الرياضي برئيس النادي رشيد الاندلسي، وجا الاجتماع بهدف مناقشه امكانيه تجديد عقد الحارس المذكور اللي غينتهي مثلا شهر يونيو المقبل، ما خلاه امام خيار الانتقال لفريق اخر خلال الميركاتو الصيفي القادم بشكل حر. واخبر وكيل اعمال الزنيتي الرئيس الرجاوي ان موكله ما عنده تمانع حول تجديد مقامه داخل النادي، لكن بشرط توصله ببعض المستحقات الماليه العالقه في ذمه اداره الفريق الاخضر. ورحب رشيد الاندلسي بشرط ان الزنيتي وكيل اعماله، مع العلم ان الحارس المذكور سبق له اكد المكتب مسير انه ما غيلعب في المغرب الا الرجاء الرياضي. هذا اكدت مصادر قريبه من المكتب ان تجديد الزنيتي للعقد مع الرجاء هو مساله وقت فقط، بحيث كينتظر رشيد الاندلسي توصل بمنحه البطوله العربيه للانديه البطاله لصرف مستحقات اللاعبين واللي من بينهم انس الزنيتي الجديد مقامه رسميا بالقلعه الخضراء. هذا جديد الحاله الصحيه للنجم الرجاوي متولي. وبدا محسن متولي تدريبه الانفراديه بحصص الجري الخفيف بعد التعافي من الاصابه اللي كانت تعرض لها في اخر حصه تدريبيه قبل مباراه الذهاب ضد الاتحاد المنستيري التونسي. وغيبت الاصابه متولي على تشكيلات الرجاء في مباريات النسور ضد الجيش الملكي المنستيري التونسي ذهابا وايابا واتحاد طنجه والدفاع الحسني الجديدي، بالاضافه للقاء كاس العرش ضد اتحاد سيدي قاسم. ومتوقع باش يواصل متولي غيابه على تشكيلات الرجاء في المباراه ضد يوسفية برشيد المقرر اجراءها الاحد المقبل على اعتبار انه غير جاهز بدنيا لخوض اللقاءات، وغيخضع لبرنامج تدريبي خاص قبل العوده للتدريب الجماعي رفقه النسور.
علي لوزيتش يتوصل بتقرير عن تراجع مستوى نجم الرجاء الرياضي، وتوصل الناخب الوطني فايدالي لوزيتش بتقرير على سفيان الرحيمي لاعب الرجاء الرياضي قبل اعلان عن اللائحه النهائيه للاسود اللي غتواجه موريتانيا وبوروندي في مارس الحالي برسم جولتين الخامسه والسادسه من تصفيات المؤهله لكاس افريقيا اللي غتستضيفها الكاميرون في يناير وفبراير المقبلين. وكشف مصدر مسؤول ان التقرير اشار لمعاناه سفيان الرحيمي من الارهاق بحكم كثره المباريات اللي شارك فيها خلال الشهر الاخير سواء مع الرجاء الرياضي او المنتخب الوطني المحلي اللي قادوا للتتويج بكاس افريقيا الاخيره. ووضح المصدر ذاته ان الطاقم التقني للمنتخب الوطني كيجمع معطيات دقيقه على اللاعبين المرشحين للانضمام للمنتخب الوطني الاول من اجل تحديد طبيعه التدريب اللي غيخضعوا ليها لتفادي ارهاقهم او تعرضهم للاصابه. رشيد الاندلسي من حقه تدقيق حسابات الرجاء واللي ما قدرش يخدم غادي يمشي. ووضح رشيد الاندلسي رئيس فريق الرجاء الرياضي ان الغرض من تعيين مدقق حسابات الاطلاع على الوضعيه الماليه للرجاء هو اعاده تنظيم البيت الداخلي وتشخيص الوضعيه الماليه للفريق في الوقت الراهن بعيدا عن التاويلات اللي كتحدث على التشكيك في مرحله جواد الزيات او غيره. وقال رشيد الاندلسي في تصريح الموقع سبور 1: انا كنحترم الجمع العام والحسابات اللي قدمها الخبير المالي وانا كنت نائب للزيات ومسؤول على ديك الفتره، لذلك فانا ما كنشككش فيها بقدر ما كنطلب الاطلاع حاليا على الوثائق الماليه لمعرفه حقيقه الامور باداره النادي. وضاف الرئيس الرجاوي ان من حقه كرئيس طلب الاطلاع على جميع الوثائق بالاستعانه بخبير مالي بهدف تنظيم الامور اداريا حسب رؤيته للامور وطريقه تسيير الفريق بحكم ان كل رئيس عنده النظره ديالو وطريقته شوف العمل بالفريق. وبخصوص استقاله احمد مشكور من المكتب المسير وضح رشيد الاندلسي ان مشكور عنده اسبابه وما يمكنش ليه يمنع اي شخص من مغادره الرجاء الا بغى ذلك. وقال الاندلسي اللي بغى الرجاء مرحبا به واللي ما قدرش يخدم غادي يمشي. وشار الرئيس الرجاوي انه بصدد الاعداد لتفعيل الشركه الرياضيه للفريق، لذلك قرر الاستعانه بخبير محاسباتي بهدف معرفه كيفيه تنظيم الامور بين الشركه والجمعيه. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فير. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.